كنت تعرفي انك بالاوميجا 3 اللي شغاله تديها لطفلك على اساس ان هي كويسه لذكائه وتركيزه دي بتضره اكتر ما بتنفعه؟ الاطفال جسمهم حساس جدا، علشان كده اي مكمل لازم يكون تحت اشراف طبي. ده الدكاتره نفسها ما بتديش الاوميجا 3 للاطفال غير في حالات معينه، زي حالات فرط الحركه وتشتت الانتباه وحالات كده معينه مثبت علميا ان الاوميجا 3 هنا فعال. لان الاوميجا 3 لو اتاخدت بدون وصفه طبيه ممكن تسبب هبوط في ضغط الدم، غير الريحه الوحشه اللي بتسيبها وبتاثر على الطفل نفسيا. قديمه بقى في منها كانديز بالفراوله وبالبطيخ، ولو ابنك ولا بنتك وانت نايم بلبع علبه الكانديز كلها دخلنا في مشاكل في القلب ورفرفه اذينيه. ده غير ان اوميجا 3 بتزود من امتصاص فيتامين الف بنسبه 453%. هتقولي طب ما حلو ده، اقولك لا، لان اللي بيزيد عن حده بيتقلب لضده. فيتامين الف لما بيزيد قوي في الجسم كده بيبقى اسمه تسمم فيتامين الف. ده بيزود الضغط الدماغي لدرجه ممكن تدخل الطفل في غيبوبه او لا قدر الله وفاه، بيوصل لمشاكل وحتى فشل في الكبد. فمش هيجرى حاجه يعني يا ست الكل لو روقتي على عيالك باكله ولا اكلتين في الاسبوع بسمك ومأكولات بحريه، لان انت مش بس كده بتديهم اوميجا 3، انت بتديهم كمان بروتين يبني جسمهم وزنك وبوتاسيوم ومغنيسيوم وحديد من اللي فعلا هم محتاجينه. دمتم دايما في افضل صحه وحال.